قلت اليوم لربي قلبي مجروح، قد تعبت وجراحي عميقة، والصمت يؤلمني، في كل مكان يأس، ورجلاي لا تستطيع حملي، فهل لي من رسالة؟ فأجابني ربي جل وعلا بهذه الكلمات وأراح قلبي، فقال: لا تهنوا، وقال أيضا: لا تحزن، وقال: فتوكل على الله، وقال أيضا: لا تيأسوا من روح الله، ولسوف يعطيك ربك فترضى. أخي الكريم ويا أختي الكريمة، افتح القرآن من فضلك، فيه حل لكل مشكلتك ورحمة لكل قلب. هل تشتكي الهم والحزن؟ فلم تترك دواءك؟ والله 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 لن تجد السكينة إلا في كتاب الله، لأن الله تعالى قال: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. قال الله تعالى في القرآن: القرآن هو ذكر. استمعوا لهذه الآية: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.